حلب مدينة دير حافر، آثار الدمار الذي أحدثه صاروخ سكاد سقط على مدينة دير حافر ليلة أمس. هنا في هذه النقطة سقط الصاروخ وأحدث دمارا هائلا في مدينة دير حافر. دير حافر الأبية الصامدة الثائرة ستبقى ومعها كل مدن سوريا شوكة في حلق الأسد وآل الأسد. ستشرق شمس الحرية من هنا من دير حافر، من حمص، من حماة، من حلب، من دير الزور، من درعا، من دمشق، من ريف دمشق، من كل مدن سوريا الحبيبة سيولد مولود جديد سنسميه حرية. حلب، دير حافر، 2/3/2013، مدينة دير حافر الصامدة.